لقيتي العزيزه كي دايره الزوينه بخير؟ لا لقيتيني كنماكيي. هاك عارفه اليوم عيد الحب. لا شوفي شريت لولدك عرام ديال الورد الحمر مع هو كيعجبو الحمر. شفتو تنو النورس؟ كنت باغا نعرض عليه نعلي الشيطان الحاجه خلينا نعيشو اللحظة نهير في العام يقدام الله سخا فينا عمري ما دويت معاك وعيد الحب خلينا نعيش شويه الرومانسيه. لا كوني هانيه ضروري نخليك حقك من التورطه. لا هو راه غيجيب التورطه. راه قال لي راه مشى يشرى من الباتيسيريه. قطعي قطعي الحاجه هو ولدك شا قطعي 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 الحاجه وغدا نتصلوا صافي دابا نقطعوا دابا حتى غدا لا حتى غدا الحاجه ما نهضروش دابا صافي دابا راه خلينا الناس ميت. يلا بسلامه الحاجه تهلاي سيري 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 الحاجه يلا يلا بنيتي صح قالت لك شاري لي هنا النوت والله تم غنبقى مخبيه في البلاكار حتى يجي حتى يجي وليدي الحبيب ونشوف شنو شرا ليها بلاتي عليه والله فات لي هنا النوت حتى حسابه معايا دابا نشوف. السلام عليكم راجلي كي داير لاباس عليك كي جاك الورد اللي قطفت لي هذا راه قطفته بيديا انت جبتي ليا دبليج ويلي راجلي حرام عليك صدمتيني دبريج ديال الدب متأكدة شو دبريج دب دا ويلي هادشي اللي سمعتو شو ناري هذا هو اللي كنت كنتسطى عليه والله هادي الدب باش نقيسو ويلي وي. تبارك الله عليكم شاري لي هاد دبريج هذيك المرة قلت لك دور مع اختك عطاها شي 20000 ريال باش تقدا شويه الحويجات كتقول لي ما عنديش مزير هي برك تجمع عليا الفلوس باش تشري لبراتك الدب ها انت حصلتي صعب عليكم انا كازا في الدار اللي كنت مخبيه هنايا بارا نشوف كبر من ديالها هاديك على وليدي الله يرضي عليك زوينه يلا ردي عليك وليدي دابا مشي مطبعنا يلا عيد الحب سعيد نحفظك يا وليدي تقلقيش الكبيده كلشي غجالوق تو تيقتو تمنى اني ندوزين القنب مراه ديالو ضروري يكون الدب شكون عرفكم انكم لابسين الدب تواه نشم داك الورد اللي قطفتي ليا هاني إيه كنضربو غير بالورد زين ديالي